صحبه قديمه، معناها قبل ال fac. الحمد لله. صديقه متينه. صداقة متينة. كنا في المسرح. ديك. Bien sûr. الله يفيك. Bien sûr، كي تكون فما احترام وفهمنا طبيعنا، تفاهم معناتها. بيعنا طلعنا على بعض. بيعكم على على معناها نفس المبادئ. نقول اليوم شو تجي. قداش عندكم تعرفوا بعض؟ عامين. هذيك تاع عامين، عامين كفيلين يوريوك العبد معناها شنو هو. بالطبيعة هما يقولوا الصديقة والعشرة في المواقف 10 سنين. هذه 9، 8:30 دلوقتي شنو نقول؟ 8 تبدا خاطر فيها حسن زوت وفيها هي 3 من الناس مش فزماني من هذيك. Management، إدارة مؤسسات. شا صالة بنجاح. شنو اموركم مع transport؟ كيف؟ كيف؟ كيف بصراحة، كيف نحن معناها بن عروس ونقرا في منوبة، وكيفاش تتخيل؟ رحلة شتاء وصيف. ساعتين ماشي وساعتين جاي، هما 4 سوايع. خليك ال retard نتاع المترو طحفان هذا شنيا، نحي 5 سوايع من نهارك وتروح للدار، لا عندك énergie، لا عندك جو باش تقرا، لا عندك صحيح. ترقد هكا. يعني وقتنا الكل ناخذوا transport، وحتى كان جاي transport اللي يرتحك، لا transport اللي يتعبك معناتها. Productivité، تلقى روحك لا productive لا تعمل في sport. حتى كنت درينا ما نعرفش، نحس ديما ما فماش وقت. فماش وقت يعني. توصل. Par exemple نحن عاملين راهو spécial، عاملينها من بومال حتى في المنوبه، اما برا شوف l'état نتاع البوس اللي نشوف فيها، تبدا تقطر عليك، تبدا معبيه على الاخر. L'effectif نتاع خاطر تهز campus المنار واللي les facs نتاع 9 افريل وكالي في تونس باب سعدون و campus منوبه ومونفلوري. وتصور نحن نركبوا من spécial من بومهل والزهرة وشوية مرات تنجم انت تخيل معنا العدد l'énorme اللي يركب في الكار هذيك، جملة مع conditions خايبه. و donc نحن par exemple ساعات نستغنيو على كل spécial بتاعنا ونوليو ناخذوا train والا ناخذوا كالمترو ال quatre، وال quatre ما عندوش وقت، وال quatre الناس الكل تعرفوا قداش معناها infernal، surtout في الصيف. يعني الظواهر الخايبة كل تنجم تراها في المترو، خايب خايب. يعني بعد تعب هذا الكل وبعد انتم بعد mémoire fin d'études وبعد شفنا صار خدمة شكلها، جيتوا تخمموا فيها الحكاية؟ تو كنا نحكيو فيها. تو كنا نحكيو فيها. تو نحكيو فيها. انا حشيت stage سنين deuxième année وعندنا stage، hésité ما مش نعملو. تو كنت نحكي لمريم، نحكي ونشوف من بعد نلقاو الليل. ما بالنسبة لي أنا ماهيش مشكل بالنسبة لي أنا، خاطر عرفت كي أنت تخدم على روحك وال compétences اللي عندك، بعد راهو الخدمة شتي فهمت. أما ابكي على روحك وقت اللي يعني juste راك ماشي مع الماشيين وجاي مع الجايين، ما فما حتى valeur قاعد تاخذ فيها من fac وقاعد ما تاخذ bêtement، ما فماش انت، ما فماش l'avant، ما فماش l'après، فهمت؟ يعني شنو الحاجه اللي تميزك؟ ما فماش. اكيد وقتها ما تلقاش بلاصتك في ال marché. اما كان انت يعني هكا القراية اللي تقرا فيها في الباك وزيد تتكون روحك في les formations، يعني تخدم على ما فهمتكش. تخدم على ما تؤمنش اللي الخدمة اليوم في تونس حسب ما يقولوا فئة كبيرة اليوم، يقول لك بالمحاباه وبالمعارف. ما تؤمن هدية معناها انت كلامك توا تنزه، معناها تقول انت ال compétences و les formations وهاتش عندك dossier، معناها ايش عندك انت؟ انا نمن كانك انت compétente معناها enough للخدمة هذيك، راك تنجم تلقى بلاصه. اي هو موجود ليه المعارف، يعني كالظاهرة نتاع المعارف وكل شيء موجودة، أما في الآخر بكل كيفاش قداش تنجم تطول؟ كان أنت معناها داخل بالمعارف وما عندكش في مخك، قداش باش يقبلوك؟ تولي أنت تتسبب في معناتها des pertes كبار، معناها l'entreprise اللي انت فيها ولا المؤسسة اللي انت فيها. كان انت juste داخل معناها بالاكتاف وبالمعارف، ما تنجمش تداوم. الشيء اللي يدوم هو انت ال compétence اللي نحكيو عليها، ال compétence وشخصيتك مع العباد. ومش كي خاطر توا ما عادش ال compétence راهي كل شيء، توا ولاو نحكي على soft skills اللي هما ال compétences comportementales نتاعك، شخصيتك، la façon معناتها ال communication نتاعك، كيفاش تعيش مع العباد، كيفاش تتعامل مع العباد. يعني كان هذوما مش موجودين في العبد، ماهوش باش يدوم، ماهوش باش يداوم معناتها في quel que soit شيء ال poste اللي هو فيه، فهمت؟ ما يدوم في الاخر كان. عايشك. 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 تلقاو خدمة بالتعب نتاعكم وبال compétences. ان شاء الله، ان شاء الله نكونوا نحن اللي نحن نعملوا خدمنا، يعني نعمل نحن نكونوا اصحاب مشاريعنا و ما خاطر فما 200 الف alternative، ما لقيتش خدمة يوم بعد فما راهو يدعموا في les étudiants باش يكونوا entrepreneurs، وفما les programmes justement، فما les programmes d'incubation برشا. عندك برشا هكا امل، برشا برشا des énergies positives. يكون هكاك لازم. هذيك شو réalité، ما فما ال face الخايب، فما ال face الباهي، اما ال face الباهي ما يحكيوش عليه برشا عباد، اما ذاك هو ال réalité. ماهيش par exemple ياسر انا la vie en rose، هذا كان موجود. معناها علاش نركزوا كان على ال négatif؟ هذا كان موجود بحق. قاعدين يعملوا معانا في مجهود كبير نحن les étudiants باش نكونوا نهار اخر عباد فاعلين في المجتمع. les formations sont solides في les universités publiques. حتى ال système éducatif اللي نقراو فيه راهو بالحق. vraiment راهو riche وكل شيء، معناها كل شيء، يعني ال domaine يلمولك. صحيح هو لازم انت تقرا وحدك وتزيد تشوف يعني حاجة تكون à jour ديما، تشوف l'actualité وكل شيء، اما راهو ما يعطيوك ال base، يعطيوك ال base اللي انت تنجم من بعد développer روحك بها وتكمل بها، فهمت؟ يعني علاش كل شيء متوفر لنا معناها. ان شاء الله غدوه خير. ان شاء الله. اكيد باش يكون ان شاء الله. اعطيونا كلمه، ان شاء الله غدوه خير مع بعضكم. ان شاء الله غدوه خير. عايش.